100%، ولكن شنو واقع؟ بنادم هنايا تيديروا ليه المهرجانات وتيديروا ليه الحوايج في مثلها، وتيخليو الصحة والتعليم خصوصا اللي هو اهم حاجة في هذه البلاد هذه وفي اي بلاد، واللي هو يقدر يطور لنا اي مجال، مخلينو هنايا مهرس. وفي مدارس بزاف، اي مدرسه غتمشيو ليها، قطاع الصحة عندنا هنا مستشفى، انا براسي كنتهرس من يدي، ها هي مشينا ما داروا لنا والو، مشينا قال لك سير الغدا. عندنا الراديو ما تيخدمش، الراديو تيخدم مرة ولا جوج في الشهر، كتمشي يقول لك سير بحالك. وكندوي مع الناس دكاترة هنا، شنو تيقولوا لينا؟ تيقول لك حنا هادشي من الوزاره. حنا ما غنظلموهمش وما غنظلموا الناس اللي دايرين هاد الفساد. حنا الا كان التعليم مزيان ما غيبقاش عندنا الفساد، غتولي عندنا الصحة مزيانه، غيوليو عندنا المنشات فين الدراري يقدروا ينميو المهارات ديالهم. هنا في خميسات عندنا غا الدواء، القرقوبي هو اللي تيدور، القرقوبي والحشيش. بنادم حياته كيشوف 20 عام 22، ها اللي في الغربة، ها اللي ما عرفتش فين، وحياته كتبقى ضايعة، كيمشي كيتقرقب ولا شي. فوتي كمل اخويا. رشيد شد فيا شد فيا. الله يرحم لكم الوالدين، حنا اليوم اول نهار. ما تشوفي ولا لا؟ اليوم اول نهار وعرقنا معاهم، جينا هنايا وكنتقاتلوا معاهم باش في الاخر جوج يضربوا لنا هنايا وما تبقاش مظاهره سلمية. حنا كشباب سلميين، الدراري راه مشاو 3 السوايع وما كيتقاتلوا على هذه المظاهرة باش دار. البارح جينا نديروها ما كانش منضمق معنا المخزن، اليوم هما الدراري تقاتلوا عليها وداروها وهما فرتكوها. بنادم يبدل العقلية ديالو، لا ما قراوكش في المدرسة قرا عند والديك وقرا في الزنقة. وحنايا غنبقاو سلميين، والحرية للدراري اللي تشدوا في كاع المدن. البارح تشدوا عندنا خمسة والحمد لله طلقوا.